أيها الأحبة الكرام، إنه لسعادة وشرف وفخر لي أن أشارك في هذا المؤتمر الطيب المبارك، وأشكر كل الشكر والتقدير والعرفان للقائمين على هذه الجامعة المباركة، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمد ناويد الحسن شاه، وفضيلة الأخ العزيز والشيخ الدكتور محمد ظفر إقبال. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم الأساتذة الكرام والضيوف الكرام والأبناء الأعزاء. حديثنا اليوم عن العلم والعلماء. إن الله سبحانه وتعالى أعطى للعلم منزلة عظيمة، وأعطى للعلماء منزلة عالية مرتفعة ودرجات لا يصل إليها إلا العلماء. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: ويقسم بأدوات العلم، فيقول: بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون. هذا قسم، يقسم الله بالدوات والقلم. يقسم على ماذا؟ على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بلغ الكمال في العقل والحكمة والعلم والخلق العظيم، لأن كفار قريش والمشركون اتهموا رسول الله بالجنون، فأتى الاستدلال من الله عز وجل ويقول لهم: لو أنكم تتعلمون بالدوات والقلم، ولو أنكم تعلمتم العلم وكتبتموه في الكتب، لعلمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن محمدا قد بلغ الكمال في العقل، فهو ليس بمجنون كما أنتم تظنون، وإنما هو أكمل الناس عقلا وأوسعهم حكمة وأكثرهم علما. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. إذا تعلم الإنسان العلم استطاع أن يفرق بين الجنون وبين العقل والحكمة، ولكنكم لم تتعلموا العلوم التي ترشدكم إلى طريق الحق وإلى سبيل الهداية والنور. ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون. فأبشر يا طالب العلم، ويا أيها المتعلم، ويا أيها العالم، أن الله سبحانه وتعالى سيتفضل عليك بالأجر غير المنقطع حتى تلقى الله سبحانه وتعالى. فأجر العالم ممتد حتى بعد وفاته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. فالعلماء أجرهم ممتد حتى بعد وفاتهم. نسأل الله أن يمد في أجورنا وفي أعمالنا حتى بعد مماتنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا العلم النافع وأن ينفعنا به في الدنيا والآخرة. هؤلاء هم العلماء. ثم يأتي بعد ذلك وتأتي الآية الكريمة لتصف النبي صلى الله عليه وسلم بالدرجة العالية في الأخلاق، فيقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. بلغ النبي صلى الله عليه وسلم درجة الكمال في الخلق والعظمة في الحكمة والعلم، وإنك لعلى خلق عظيم. ولم لا؟
وقد أعطاه الله سبحانه وتعالى علم الأولين وعلم الآخرين وعلم الظاهر وعلم الباطن، حتى أنعم الله عليه في كتابه وقال: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أيها العلماء، أيها الأبناء الإخوة المتعلمين، نسأل الله أن يبارك في علومكم ويبارك في أساتذتكم ومشايخكم. العلماء هم ورثة الأنبياء، وعلى العلماء أولا الإخلاص في علمهم وكذلك العمل به. النبي صلى الله عليه وسلم كان أفضل المعلمين، خير معلم وخير أستاذ. سيدنا معاوية ابن الحكم السلمي رضي الله عنه جاء إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى معه صلاة الجماعة، وفي أثناء الصلاة جاء رجل في الصلاة وعطس. تعرفون العطاس؟ يعني عطس قال أتش. فقال له سيدنا معاوية: يرحمك الله. فإذا بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يضربون بأكفهم على أفخاذهم كأنهم يصمتون، فقال: واسكل أمياه، ماذا فعلت؟ ثم عرف أنهم يطلبون منه أن يسكت. ثم حينما انقضت الصلاة يقول سيدنا معاوية: فبأبي هو وأمي، يقصد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه صلى الله عليه وسلم، فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني، وإنما قال لي: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها كلام الناس، أو لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هي التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. سيدنا معاوية، سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، وكان ذلك قبل إسلامه، مر عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه، وإذا بهما من شدة الجوع يطلبون من ابن مسعود، وكان يرعى غنما في البادية، يقولون له: يا أخي هل عندك من لبن فتسقينا؟ فقال: إني مؤتمن وليس عندي ما أسقيكم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: هل عندك من شاة صغيرة لم ينزو عليها الفحم؟ فقال: نعم. فأتاه ابن مسعود بهذه الشاة فمسح النبي على ضرعها فحفل باللبن، فحلب النبي صلى الله عليه وسلم وشرب وأبا بكر، ثم سقى ابن مسعود. فقال له: يا رسول الله، علمني من هذا الكلام الطيب الذي قلته. قال ابن مسعود بعد ذلك وأسلم: فتعلمت من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم 70 سورة من القرآن الكريم لا يشاركني فيها أحد. هكذا العالم حينما يتواضع لتلاميذه ولطلابه ويعلمهم العلم ويحببهم في العلم. النبي صلى الله عليه وسلم يذكر فضائل أصحابه رضي الله عنهم فيقول: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله عنه، وأشدهم في دين الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأفرضهم زيد، وأعلمهم بكتاب الله أبي. ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنهم جميعا. ونريد أن نتمثل بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ونتعلم منهم، فإن الله سبحانه وتعالى وصف المهاجرين في كتابه الكريم فقال: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
ثم يصف الأنصار من بعدهم ويقول والذين تبوأوا الدار والإيمان من بعدهم من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ثم يصف الأجيال التي تأتي بعد المهاجرين والأنصار ليعلمنا ماذا نقول، ليعلمنا أن نحترم الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليعلمنا أن نحترم العلماء والفقهاء وأن نسير على نهجهم وأن ننسب الفضل إليهم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن العالم يجب عليه أن يطبق كل ما يتعلمه هو أولا حتى يتعلم الناس منه. حينما سأل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة رضي الله عنها وقالوا لها كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت ألا تقرؤون القرآن؟ إن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآنا يمشي على الأرض. هكذا العالم وكل من يتعلم علما عليه أن يطبقه في حياته في عمله وفي خلقه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمكم جميعا ويعلمنا وأن ينفعنا بعلوم الإسلام في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.